على www.sfaxien.net. معنا الوافد الجديد للنادي الرياضي الصفاقسي علي القربي. قبل كل شيء مرحبا بك في ال CSS بعد مفاوضات كبيرة وماراثون من المفاوضات علي الحقيقه. بك عايشك، ربي يخليك. الله غالب، الحمد لله ربي سهل وجيت وان شاء الله نقدم لي. لو كان تعرف اكثر بعلي القربي، شكون هو علي؟ علي القربي مهاجم، 26 سنة، شد الاتحاد الرياضي المحلي وشبيبة القيروان. الحمد لله كبرت بريكي عمي وين مركيت 7 بونتيات وبونتو في مقابل الكاس باش خليني يعني نبرز. message تحب تقولوا ال public CSS اللي يستنى برشا من علي القربي الحقيقه؟ والله ان شاء الله خير، ان شاء الله نقدم اضافه. جمهور CSS جمهور كبير وحتى في الالقاب، احنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن وان شاء الله نقدم اضافه.